بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. السلام على العراق من ذكر أهل النفاق. السلام على العراق من ذكر أهل النفاق. السلام على العراق من ذكر أهل النفاق. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. السلام على العراق بلد الرسالة العظيم، ولد الأحرار والثوار والفكر السليم. أجبت أسود الخيارة فتلاحظ العقم. يا إله احمي بلادي من كل معاد أثيم. يا إله احمي بلادي من كل معاد أثيم. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. أوقفوا قتل العراق بلدي وكل حياتي. أوقفوا قتل الشباب لهم لنا جناتي. أوقفوا سفك الدماء لا تدوسوا في رفاتي. للتو أصبحت شابا لا تريدون وفاتي، لم تريدون وفاتي. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. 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 شبابنا عزتنا كرامتنا كالمصباح، تضيء كالنجم تبقى لا تفوت تلك الأرواح. تضيء كالنجم تبقى لا تفوت تلك الأرواح. ما ذنب هذا الشباب حتى ملك الموت صاح، حتى ملك الموت صاح. أين حكم العدل؟ أين وعود الإصلاح؟ أين حكم العدل؟ أين وعود الإصلاح؟ السلام على العراق من مكر أهل النفاق. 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 فليشهد لنا الطريق كم لقينا من حقوق، كم ضحينا، كم فقدنا من شباب كلبوب. أين ابن الأم صاحت، أين ابن الأم صاحت متى للبيت يعود. عجبا فيك يا بلادي كم فقدنا من أسود، كم فقدنا من أسود. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. السلام على العراق من مكر أهل النفاق. أين المنقذ المؤمل؟ أين راية الخلاص؟ أين وعد الله حقا؟ أين موعد القصاص؟ أين المنقذ المؤمل؟ أين راية الخلاص؟ أين وعد الله حقا؟ أين موعد القصاص؟ يا مدينة حق الروح تبو شوقا لك خاص. يا مدينة حق الروح شوقا لك خاص. يا سلام عد إلينا هشمونا بالرصاص. يا سلام عد إلينا هشمونا بالرصاص. السلام.